صوتنا الله يجازيكم بخير. ما بغيناش نكونوا ناقصين في المغرب حيت عندنا حقنا نصوتوا حتى حنا حر في راسنا الله يجازيكم بخير. دابا بغينا هذا الحل يكون دابا الله يجازيكم بخير. ما بغينا الصوت ديالنا يضيع. مشيتي؟ حنا جينا للمدرسه ديال دوار السلطان، جامعة السلطان. جامعة السلطان، ولقينا 4 المكاتب اللي مشاني ليه تيقول لك ماشي هذا كنمشيو الاول الثاني الثالث الرابع ما كاينينش. علاش حنا ما كاينينش في التصويت؟ واش حنا ماشي مغاربه؟ راه عندنا حقنا حنا مغاربه. انا بنت دوار السلطان وبنت جامعة السلطان وقيادتي في السلطان، وحيت جيت اليوم نصوت رفضوني. السلطان ابعنج راه ردوا لنا 260 ديال البشر والمدرسه ما فيهاش البيسي. كاع جامعه السلطان ما فيهمش البيسي. غنطلبوا سعاده الوالي والوزير الله يجزيه بخير يدخل في هذه القضيه الان.